في ال conférence de presse اليوم، على بركة الله، on lance l'offre رزقي avec les signatures ثنيتك مسهلة. Donc l'offre رزقي c'est une offre اللي قلت عليها inédite في ال pertinence، في ال consistance نتاعها، في la globalité et sa capacité à répondre aux besoins réels de la TPE. انا لخصت l'offre رزقي في اربع محاور. المحور الاولاني اللي هو ال financement. Donc on apporte des solutions de financement adaptées aux besoins de l'entreprise. نقول adaptées، فيها ال court terme وفيها ال moyen terme وفيها ال long terme، يعني l'investissement وال gestion. الحاجة الثانية اللي قلت ال gestion du compte وال gestion تاع العمليات اليوميه، العلاقة مع البنكه au quotidien. هذا كيف كيف في offre à des conditions préférentielles، وفيها un volet de paiement avec le terminal de paiement. الحاجة الثالثة اللي قلت la synergie avec les filiales، وهنا l'offre فيها حاجة فيها la particularité، فيها خصوصيه، اللي l'offre اليوم تقدم des produits d'assurance، une couverture d'assurance اللي هي مهمة في ال perte de revenus وفي حاجات اخرى تكوفريها اليوم l'offre. يعني كما قلنا، ال TPE اليوم حاجتها تبدا عندها un marché وتبدا عندها financement وما عندها مشاكل اخرى. احنا on a essayé في l'offre الرزقي نتاعنا مع ثنيتكم سهلة باش نحاولوا نقدموا له، on couvre les besoins نتاعو الكل. والحاجة الرابعة اللي هي مهمة و inédite وفسرتها بالكدا، اللي هي قلنا اليوم ال TPE عندها بعض الاشكاليات باش تتبع ال poste client وتتبع les fournisseurs وتتبع les chèques وتتبع ال trésorerie نتاعها وتتبع الكاسه. هذاك علاش نعطيوها في l'offre نتاعنا اليوم un accès à une plateforme مع notre partenaire startup Suiveur، نعطيوها la plateforme باش تنظم امورها sur le plan comptable, sur le plan fiscal, sur le plan achat, livraison, stock, etc. Très important. وحاجه في هذا الكل اللي سميته انا non financial service، الخدمات الغير ماليه، نقدموا ال formation. اليوم les entrepreneurs نتاعنا، les artisans، les petits métiers، يستحقوا التكوين، يستحق ال sensibilisation، يستحق انه يفهم l'environnement نتاعو، انه يفهم ال client نتاعو، يستحق تكوين basique على حاجات تنجح المؤسسة نتاعو. هذاك علاش اليوم offre الرزق اللي تخرج اليوم تخرج من وازع وطني. نعتبر اليوم مساندة ومرافقة المؤسسات الصغرى واجب وطني، نعتبرها مبادرة مواطنة، c'est la citoyenneté اليوم تتكلم au-delà du business. اليوم عندك واجب وطني باش تعاون tissu économique du pays، عندك واجب وطني باش تخلق مواطن شغل، عندك واجب وطني اليوم باش تخلق الثروة، والثروة تخلق بالناس هذوما.